السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي طلاب الصف الثالث الإعدادي، ومعاكم مس رندا حسن. النهاردة إن شاء الله هنتكلم مع بعض عن مدرسة وي للتكنولوجيا التطبيقية، وي سكول فور أبلايد تكنولوجي. فيديو النهاردة أنا مجمعة لكم جميع الأسئلة اللي بتسألوها، يعني هنجاوب على مكان المدرسة فين، هل متوفر سكن للمغتربين ولا لأ، كمان فترة الدراسة كام سنة، وإيه المؤهلات اللي بيحصل عليها الطالب، وإيه هي الكليات اللي ممكن الطالب يدخلها بعد انتهاء دراسته في مدرسة وي، وهل الطالب بعد ما يتخرج ليه وظيفة في الشركة المصرية للاتصالات وي، وكمان هنعرف إيه هي المواد والتخصصات اللي بيتم تدريسها في المدرسة، وكمان الدعم اللي بتقدمه المدرسة للطلاب، وهل هي بمصروفات مدرسية ولا مجانا، ولغة الدراسة هل هي لغة إنجليزية ولا اللغة العربية، وكمان هل المدرسة بتقبل البنين والبنات ولا بنين فقط، وأخيرا هنعرف إيه هي الأوراق المطلوبة. يلا بينا. لازم نعرف في البداية إن مدرسة وي هي مدرسة ثانوية بتدخلها بعد ثالثة إعدادي، ودي بتدرس فيها المواد العادية زائد كمان مواد البرمجة، وشركة وي هي اللي بترعاها. طيب عايزين نعرف إيه هي شروط القبول. أول حاجة إن الطالب يكون حاصل على شهادة إتمام مرحلة التعليم الأساسي اللي هي الإعدادية العامة للعام الدراسي الحالي، والحد الأدنى للمجموع كان السنة اللي فاتت 250 درجة. تاني حاجة لا يزيد سن الطالب في أول أكتوبر عن 18 سنة، طبعا يكون الطالب لائق طبيا، يعني بيتم الكشف الطبي عليه، ويتمتع الطالب بالجنسية المصرية، وبيجتاز الطالب اختبارات القدرات والمقابلة الشخصية اللي بتعقد في المدرسة، ودي طبعا مش عايزاكم تقلقوا منها. ليه؟ الامتحان القدرات بيبقى سهل جدا، المقابلة الشخصية برضو سهلة جدا. أهم حاجة يكون مستوى كويس في الإنجليش وفي الرياضة وفي اللغة العربية. بالنسبة لمكان المدرسة، مكان المدرسة في مدينة نصر بالقاهرة بجوار الحديقة الدولية. طب هل متوفر سكن للمغتربين؟ لا، للأسف غير متوفر سكن للمغتربين. يعني لو انت خارج القاهرة فولي الأمر بيمضي تعهد شخصي ان الطالب يكون موجود في المدرسة الساعة 7:30 صباحا. فترة الدراسة في المدرسة 3 سنين. المؤهلات اللي بيحصل عليها الطالب بعد التخرج من المدرسة: الدبلوم الفني زائد شهادة خبرة من المصرية للاتصالات معتمدة دوليا من إنجلترا، دي طبعا في حالة تفوق الطالب، وكمان شهادات من سيسكو وهواوي ومايكروسوفت. طيب السؤال المهم، هل بعد تخرج الطالب هيكون ليه وظيفة في الشركة المصرية للاتصالات وي؟ الوظائف في الشركة المصرية للاتصالات بتكون للمتميزين فقط واللي بينجحوا بمجموع كبير. طب بالنسبة لسؤال الكليات المتاحة بعد التخرج بتكون ايه؟ الكليات هي الكليات والمعاهد التكنولوجية، كلية التعليم الصناعي. أما كلية الهندسة لحد دلوقتي لازم تعمل معادلة، المعادلة سهلة جدا ما تقلقوش منها. بالنسبة للمواد والتخصصات اللي بتدرس في المدرسة، هي تكنولوجيا المعلومات، أنظمة الاتصالات، والأنظمة الكهربائية، بالإضافة لمواد الفيزياء، الرياضيات، تحور ثقافي، رسم هندسي، لغة عربية، تربية دينية، اللغة الإنجليزية، ومادة التكنولوجيا. طب هل مستوى جودة الطاقم في المدرسة عامل إيه؟ طاقم التدريس بيكون على أعلى مستوى وبيتكون من مهندسين ودكاترة. طب إيه هو النظام القائم في المدرسة؟ النظام في مدرسة وي قائم على حاجة اسمها نظام الجداريات، وهي عبارة عن تنمية معرفة الطالب وتحويلها إلى مهارة عملية، يعني معظم شغلك عملي أو معظم الدراسة بتكون عملية، بحيث إن هو بيأهلك وبيرفع من سلوكياتك وقدراتك إنك تكون متناسب مع سوق العمل. طيب في هنا مشكلة، لو حصل فصل للطالب لأسباب سلوكية ولي الأمر بيدفع 20,000 جنيه، دول اللي بيتصرفوا على الطالب سنويا، ولكن مصاريف المدرسة نفسها تعتبر مجانية، لأن أنت بتدفع حاجة بسيطة كده، رسم إداري بسيط حوالي 200 جنيه، ولكن شركة وي هي اللي بتصرف على المدرسة. طب إيه مستوى الدعم اللي بتقدمه المدرسة للطلاب؟ بتوفر المدرسة مناخ ممتاز للطلاب بيسمح لهم بالإبداع والتفوق، وبتشتغل حاجات كتيرة جدا عملي، فبتبقى بالنسبة لك الدراسة سهلة. فالمدرسة كمان بتوفر معامل وورش على أعلى مستوى،
وبتعامل الطلبة معاملة حسنة جدا. ولغة الدراسة في المدارس دي بتكون باللغة الإنجليزية. السؤال المهم جدا برضو، هل المدرسة بنين وبنات ولا بنين فقط؟ لا، المدرسة بنين وبنات. آخر حاجة عندنا إيه هي الأوراق المطلوبة؟ ورقة وقلم واكتبوا ورايا عشان ما تنسوش حاجة. الأوراق المطلوبة: صورة استمارة النجاح لشهادة إتمام مرحلة التعليم الأساسي مع بيان نجاح معتمد من الإدارة التعليمية، وصورة شهادة الميلاد للطالب، وشهادة طبية معتمدة من التأمين الصحي بأن الطالب خالي من أي أمراض، وكمان 2 صورة شخصية، وصورة بطاقة ولي الأمر. ده طبعا موجود كمان مع طلب الالتحاق بالمدرسة. وزي ما قلنا مجموع طالب الالتحاق بالمدرسة كان السنة اللي فاتت 250 درجة، وكل سنة ليها تنسيق. اسألوا السنة دي على التنسيق العام الجديد. كثافة الطلاب بالمدرسة بيكون قليل جدا، 8 فصول وكل فصل 25 طالب فقط. المدرسة دي بتأهلك ان انت بعد ما تتخرج لو انت متميز هتشتغل في شركة وي. أتمنى تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة وربنا يوفقكم. مع تحياتي مس رندا حسن.